فكه خير فكه. ما ظني تجيب البخير. يعني انت اللي ورطتهم. حبها والله حبها. عافية. شاور شاور. سر الحياة مو بالماي، لا سر حياة عيونك. تعال تعال تعال. اطلع برا. لا لا لا. عائلتي تربح الليلة 8 بتوقيت بغداد على MBC العراق.